مشاهدي الأفاضل، أسعد الله مساءكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم نشرة أخبار المساء وأستهلها بأبرز عناوينها. شفاء 6 مرضى من فيروس كورونا اليوم. وزيرة الصحة تتفقد المؤسسات الصحية في أفعبت. مشروع الأبراج الزراعي يسهم في إنتاج العلف وتربية الحيوانات. فنزويلا تندد باقتراب مدمرة أمريكية من مياهها الإقليمية. بريطانيا وأمريكا وكندا تتهم روسيا بمحاولة سرقة بيانات لقاح كوفيد-19. ولاغارد تدعو الاتحاد الأوروبي للاتفاق سريعا على خطة إنعاش اقتصادي. السلام عليكم ورحمة الله. أعلنت وزارة الصحة شفاء 6 مرضى من فيروس كورونا كانوا يتلقون الرعاية الصحية في المستشفى بإقليم شمال البحر الأحمر، وسرحوا إلى منازلهم اليوم 17 من يوليو. وبلغت مجمل حالات الإصابة بفيروس كورونا في البلاد حتى الآن 251 حالة إصابة، شفي منهم 155. وزارة الصحة 17 من يوليو 2020. زارت وزيرة الصحة أمينة نور حسين رفقة حاكم إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرة أبرهة مديرية أفعبت، وتفقدت المؤسسات الصحية في ضاحية قلامة ومدينة أفعبت يومي 15 و16 من يوليو. والتقت وزيرة الصحة بمسؤولي المؤسسات الصحية ومدراء وممثلي سكان الضواحي. وأشارت خلال لقائها السكان في قلامة إلى حل مؤقت لمصاعب الخدمات الصحية في الضاحية، وسيجري العمل بالتنسيق مع إدارة الإقليم لإيجاد حل جذري وسد نواقص المؤسسات والمعدات والقدرات البشرية وغيرها. من جانبها أوضحت حاكم إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرة أبرهة أن التجمع أساس التطور والنماء، داعية للدفع بتجميع القرى. وزارت المسؤولتان السدود التي تشيد في ضاحيتي قبقب ومهداف بأكثر من 9 ملايين نقفة. يسهم مشروع الأبراج الزراعي في إنتاج العلف وتربية الحيوانات. وأوضحت الإدارة والعمال أن المشروع يقوم بزراعة الدخن والبرسيم والأعلاف الزراعية الأخرى للاعتماد على نفسه في تغذية الحيوانات، ويسهم خريجو الكليات بدور كبير في تحقيق هذا الهدف. وقال الشاب برهان نقاش خريج علم الحيوان من كلية حمل مالو الزراعية والمشرف على وحدة تربية الحيوانات إن أنشطة فعالة تنفذ بالتعاون مع قدام العمال لتكاثر الحيوانات وتنمية منتجاتها. ويربي مشروع الأبراج الزراعي في هذه الآونة 250 من أبقار الجاموس الحلوب، و175 بقرة للتسمين، و106 مهجنة، و332 من الخنازير، و89 من الأغنام، و3 خيول. وذكر قدام العمال إن العمل المنفذ يسهم في تطوير القدرات وتنمية الإنتاج. وتبلغ مساحة مشروع الأبراج الزراعي 1200 هكتار، يستفاد حاليا من مساحة 350 هكتارا. في إطار الجهود الحثيثة الجارية لتوسيع رقعة انتشار المؤسسات التعليمية، تشيد مدرسة ابتدائية جديدة في ضاحية مقركة بمديرية لوغو عنسبة بإقليم القاشبركة بتكلفة تبلغ 1.3 مليون نقفة، تضم 5 فصول وغيرها من البنى التحتية. وأوضح مسؤول متابعة إدارات الضواحي والمشاريع في المديرية السيد إياس هيله اكتمال 90% من أعمال بناء المدرسة المشيدة في منطقة عدور حسب. وعلم بأن المدرسة المشيدة لحل القصور التعليمي الذي يواجه المنطقة ستبدأ عملها في العام الدراسي 2020-2021، وتقدم خدمات تعليمية للطلاب القادمين من مناطق عدور حسب ودق داشم ومقركة. هذا ويوجد في مديرية لوغو عنسبة 35 مدرسة من رياض الأطفال وحتى المرحلة الثانوية.
شهدت مديريتي عد قيح ودباروا تقديم مساعدات أهلية لأسر الشهداء والمحتاجين وإعفاء مدفوعات إيجارات البيوت. بموجب ذلك ساهم سكان منطقتي مندفرة وحوازو في مديرية عد قيح بأكثر من 6 كنتالات من الذرة وزعت على المحتاجين وتقديم حوالي 8000 نقفة لأسر الشهداء. كما ساهم سكان منطقتي مألوفة وتغرن ب8 كنتالات من الذرة و2500 نقفة استخرج من شباب مألوية، وأكثر من 6 كنتالات من الذرة ساهمت به منطقة عد لجي وزع على المحتاجين، و5600 نقفة لأسر الشهداء. في غضون ذلك سمح السيد هيلي سلاسي هبتي مع زوجته السيدة أدحنت عند هيمانوت بإقامة مجانية لأسرتين، والسيد برهان تعري لأسرتين، والسيدة حداس بهتة لأسرتين ل3 أشهر، والشاب سيراك يوهنس لمتجر لمدة شهرين، والمتوفية أمتي أرفايني مع ابنتها السيدة أدحنت عند هيمانوت لأسرتين لمدة شهرين. وفي مديرية دباروا ساهم سكان منطقة عد قبراهي ب106,000 نقفة، ومنطقة سلدايت ب80 كنتالا من الذرة، وتاخيتا بأكثر من 70,000 نقفة، وشكتي 40,000 نقفة، و23 كنتالا من الذرة وزع على المحتاجين. من جهة ثانية سمحت السيدة ملؤتي محاري بإقامة مجانية ل3 أسر، والسيد تخلى هيمانوت ولدو، والسيد برهاني غشك برآب ل4 مستأجرين، والسيد تسفى ألم برهي لأسرتين، والسيد محاري وردي لأسرتين، والسيد تعقس وردي لأسرتين لمدة شهرين، والسيدة أملست تحدوغو لمستأجرة واحدة، والسيد سلمون ولد جبريل مع زوجته لمستأجر واحد، والسيد قويتوم إيوب مع زوجته لمستأجر واحد لمدة شهر واحد. كما عفى السيد جبرو تخلو المقيم في أمريكا مدفوعات إيجارات منزله المستخدم في منطقة تاخيتا كمكتب لإدارة الضاحية حتى زوال فيروس كورونا من البلاد. قام أصحاب المؤسسات والمجاميع الاجتماعية في مختلف المناطق الوطنية بالتبرع المالي لصالح تنمية صندوق التصدي لكوفيد 19، ووفق التقارير اليومية لوزارة الصحة ساهمت روضة الكاتدرائية ب8,167 نقفة، ومؤسسة يوردانوس تسفى قرقيش لبيع الملابس ب5,000 نقفة، وصاحب مجوهرات الذهب والفضة فضل عدم ذكر اسمه 3,000 نقفة، وجمعيات مدهن ألم عد مرعيت وعد شاخة سلاسي عد حزباي أبو نيليبانوس بيت نطاع قدوس ميكائيل ما يصعدها المقيمين في أسمرة، وجمعية قدوس ميكائيل قشت عد جروتو وروضة فريد هوليوس كل منهم ب2,000 نقفة. كما تبرعت جمعية قدوس ميكائيل يحكور مسألة تعاونية مقيمي أسمرة 2,000 نقفة، وكل من جمعية سناي زمن من أبناء كرن مقيمي أسمرة التعاونية وصاحب كافتيريا فضل عدم ذكر اسمه ب1,500 نقفة، وطاحون التسفاي إبراهام تورات للغلال ومغلق مصوح ومؤسسة سعيد إبراهيم لبيع الصالون والأقمشة والستائر، وصاحب مؤسسة بيع الكتب فضل عدم ذكر اسمه، وجمعية قدوس ميكائيل دبار والتعاونية مقيمي أسمرة، ومؤسسات محمد سعيد محمد وطه نور حسين وصالح محمد لبيع الصابون والأقمشة والستائر، ومطعم لملم وورشة المتوفي دانت فاكاري للسيارات الصغيرة كل منهم 1,000 نقفة. كما قدمت كل من مؤسسة موسى نور عبد الوهاب لبيع الصالون والأقمشة والستائر وحانت سجن 1,500 نقفة، وكافتيريا مبرهتو بهتة وجمعية حدنت عد بازا أبوني دخل هيمانوت مقيمي أسمرة، ومؤسسة هيلي والدصيون للحدادة، وكل من متاجر القالم عند برهان وكدان أبرهة وصالح عثمان وعبد الرزاق محمد ورمضان عثمان وخالد عبد الرزاق ومحمد صالح وأبرهة حقوس لبيع الملابس كل منهم 1,000 نقفة. بعد الفاصل سادتي نعود لمواصلة الأخبار. نددت فنزويلا بدخول مدمرة أمريكية خلسة للمنطقة المتاخمة لمياهها الإقليمية، معتبرة هذا الأمر عملا استفزازيا. وقالت وزارة الخارجية الفنزويلية في بيان إن المدمرة USS بينكني التابعة للبحرية الأمريكية أبحرت في المنطقة المتاخمة على بعد حوالي 30 كيلومترا من السواحل الفنزويلية. وأوضحت الوزارة أن توغل السفينة الحربية خلسة في هذه المنطقة الواقعة في البحر الكاريبي والخاضعة للسلطة القضائية الفنزويلية يشكل انتهاكا للقانون البحري
على كل الصعد. وكانت القيادة العسكرية الأمريكية الجنوبية ساوث كوم المسؤولة عن العمليات العسكرية في منطقة البحر الكاريبي أعلنت أنها أرسلت المدمرة USS بينكني إلى البحر الكاريبي في مهمة لضمان حرية الملاحة في هذه المياه، والتأكيد على عدم قانونية ما تحاول كاراكاس ممارسته من سيادة في مياه دولية. قال المركز الوطني للأمن الإلكتروني في بريطانيا إن متسللين تدعمهم الحكومة الروسية يحاولون سرقة لقاح وأبحاث لعلاج مرض كوفيد-19 من مؤسسات أكاديمية وشركات أدوية في أنحاء العالم. ونسب بيان صدر بالتنسيق بين بريطانيا والولايات المتحدة وكندا نسب الهجمات إلى جماعة ABT29 المعروفة أيضا باسم كوزيبير. وقالت الدول الثلاث إنها شبه متأكدة من أن الجماعة تتبع جهاز المخابرات الروسي. ونقلت وكالة الإعلام الروسية عن ديمتري بيسكوف المتحدث باسم الكرملين قوله إن الكرملين يرفض مزاعم لندن التي قال إنها لا تستند إلى أدلة حقيقية. وفي إعلان منفصل اتهمت بريطانيا أيضا عناصر روسية بمحاولة التدخل في انتخابات 2019 من خلال السعي لنشر وثائق مسربة عبر الإنترنت. وقالت وزارة الخارجية الروسية إن هذه الاتهامات غير واضحة ومتناقضة. ومن المتوقع أن تنشر بريطانيا الأسبوع القادم تقريرا تأجل طويلا بشأن التدخل الروسي في السياسة البريطانية. حضت رئيسة البنك المركزي الأوروبي كريستين لاغارد قادة الاتحاد الأوروبي على الاتفاق سريعا على خطة مالية ضخمة لإنعاش اقتصاد التكتل، في وقت امتنع حكام المصرف عن زيادة حزمة التحفيز الضخمة التي خصصوها لاقتصاد منطقة اليورو المتضرر بكوفيد-19. وأفادت لاغارد إنه على الرغم من أن النشاط الاقتصادي في منطقة اليورو تحسن في الأسابيع الأخيرة مع تخفيف تدابير الإغلاق، إلا أن الغموض لا يزال كبيرا بشأن وتيرة الانتعاش وحجمه. وأطلق البنك المركزي الأوروبي إجراءات استثنائية للتخفيف من وطأة الضربة الاقتصادية التي تسبب بها الوباء، لكن لاغارد شددت على ضرورة مشاركة الحكومات العبء من خلال السياسات المالية التي تتخذها. ويجتمع قادة التكتل في 17 و18 من يوليو لمناقشة حزمة تتجاوز قيمتها 750 مليار يورو لمساعدة الدول الأعضاء الأكثر تأثرا بالفيروس على تخطي الأزمة. أرسل مسبار شمسي من صنع وكالة الفضاء الأوروبية وإدارة الطيران والفضاء الأمريكية ناسا أقرب صور التقطت على الإطلاق لسطح الشمس ليكشف عن مشهد مليء بآلاف التوهجات الشمسية الصغيرة، ويقدم دلائل بشأن الحرارة البالغة في الجزء الخارجي من غلافها الجوي. والتقط المسبار الذي انطلق من فلوريدا في فبراير الصور في أواخر مايو باستخدام جهاز التصوير بالأشعة فوق البنفسجية، بينما كان يدور على مسافة حوالي 77 مليون كيلومتر من سطح الشمس في منتصف المسافة تقريبا بين الشمس والأرض. ومن المعتقد أن نار المخيم انفجارات صغيرة تسمى التوهجات الصغيرة، ويمكن أن تفسر السبب في كون درجة حرارة هالة الشمس أو الجزء الخارجي من غلافها الجوي على 300 مرة من درجة حرارة سطح هذا النجم. وقال كان العلماء يعتمدون عادة على التلسكوبات الأرضية للحصول على صور مقربة لسطح الشمس، لكن الغلاف الجوي للأرض يحد من كمية الضوء المرئي اللازم للحصول على مشاهدات بمثل وضوح لقطات سولار أوربيتر. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.